أبطال جريد 4 هنشرح ونحل محافظة الجيزة 1. هستخدم في الستوري بروبلم شرح مختلف تماما باستخدام الانيميشن. أتمنى يعجبكم، كملوا الفيديو للنهاية. أول سؤال بيقول لي the digits 3 in the number ده is in the a place. 3 يا أولاد هيكون طبعا في الهندردث. طيب اللي بعديها إيه يا أولاد؟ بيقول لي لما أعمل add للتو fractions دول هعمل بقى الهول نمبر بلس الهول نمبر، يبقى 2 بلس ال1 ب 3. هحط نفس الدينومينيتور بتاع الفراكشن واعمل اد للتو fractions دول. لازم يكون الدينومينيتورز شبه بعض، بنحط الدينومينيتور الكومن. يبقى 2 بلس ال5 ب 7. يبقى اختار ايه؟ اختار 3 and 7 over ال 8. اول واحده بيقول لي the triangle of side length 3 و 5 و 3 is called ايه؟ بص يا ولاد، بدل عنده 2 شبه بعض يبقى ده an isosceles triangle. تمام؟ بص يا ولاد، انا عندي لما يكونوا 2 شبه بعض بيبقى اسمه isosceles triangle. تمام؟ لما يكون عندك بقى ولا واحد شبه التاني يبقى اسمه scalene. لما يكون ال 3 sides بيكوال بعض اسمه equilateral triangle. تمام؟ بيقول لي the measure of the obtuse angle دي بتكون greater than 90 يا ولاد. تكون greater than 90 degree و less than 180. اللي هي 180 دي اسمها ال straight angle. the measure of right angle بيكوال بقى 90 degree، يبقى دي greater than 90، دي بتكون greater than 90. تمام؟ تمام يا ولاد؟ يعني الاوبتوز بتكون هي الاكبر من 90. يعني دي هتكون مثلا 100، اي حاجه اكبر من 90 يبقى دي اكيد اكبر. تمام؟ نخش على اللي بعده. يقول لي which of the following mixed numbers is equal to 7 over 2. طيب لو عندي mixed number بعمله ازاي يا ولاد؟ بحوله الامبروبر fraction. تعالوا نتخيلها مع بعض. بص يا ولاد، انا هنا هعمل ايه؟ تخيلوا معايا 7 over 2 كده. بشوف اقرب نمبر ديفيزبل باي 2 يكون قد ال 7 او اقل، قد النوميريتور او اقل. هلاقي ان ال 6 يا ولاد، لان 2 تايمز 3 ب 6، بس ال 2 تايمز ال 4 هتبقى ب 8. لا ال 8 ده اكبر، انا عايز 2 تايمز 3 يا اما قد ده يا اما اقل، يبقى 6. وهقول هنا بلس 1 لان انا بدل خدت من دي 6 يبقى لي 1، يبقى 6 اوفر 2 ب 3 ويبقى لك 1 اوفر 2. تمام كده معايا؟ يبقى 3 and half. تعالي بقى وتعالى نتخيلها مع بعض في الانيميشن. بص يا ولاد، تخيلوا انا بعمل 7 بعمل لها ديفايد انتو 2 جروبس. ماشي؟ يعني بخلي ال 7 بارز دول اعمل لهم كل جروب هيبقى فيه 2. فانا عندي ادي جروب، ادي 2، ادي 3، وده نص جروب، يبقى 3 and half. تمام كده؟ بس يا ولاد اللي بعده the measure of the angle which represents the colored part is. الcolored part يا ولاد هيبقى ده هيبقى عباره عن ايه يا ولاد؟ ركزوا بقى معايا. احنا عندنا السيركل دي بتكون كلها 360 ديجري. تمام؟ فهي معمول لها ديفايد انتو 12 ايكوال بارتس. فلو عملنا ديفايد 12 هيبقى كل بارت ب 30 ديجري. فكل جامب من دي ب 30. فانا عندي هنا كام جامب؟ ادي 1 2 3 4. يعني انا عندي 4 تايمز 30 يجيب لي الحته دي بكام؟ لان هي فيها 4 جامبس. هنزل الزيرو، 3 تايمز ال 4 ب 12، يبقى ايه؟ 120 ديجري. تمام؟ اللي بعدها يا ولاد بيقول لي 2 تنس و5 تنث و7 هندردث in standard form is ايه؟ هيبقى عندي 2 تنس يعني هتبقى في 0 هنا يعني. تمام؟ مش 2 عاديه. وعندي بوينت وعندي 5 في التنث و7 في الهندردث. تمام؟ بس كده يا ولاد، سهله يعني. خش على اللي بعده. بيقول لي يا ولاد to compare between marks of Salma and Dina in Arabic, English and math exams we use ايه؟ طبعا بدل سلمى ودينا مع بعض يبقى دي هنستخدم الدبل بار جراف. ليه؟ هيكون عندي هنا، بص يا ولاد تخيلوا معايا كده ان انا عندي سلمى ودينا. هنكتب طبعا تحت السبجكت، هيكون عندي ايه؟ سلمى بنعملها ببار ودينا ببار، وده بلون وده بلون. تمام؟ طب يا ولاد قبل ما نكمل، لو حابين تشوفوا فيديوهات انيميتد زي دي تاني السنه الجايه واللي بعديها، اشتركوا في القناه وشاركوا المحتوى ده مع زمايلكم عشان يستفيدوا. يلا نكمل. يقول لي هنا is a quadrilateral has one pair of parallel sides. هيبقى
الترابيزيوم يا اولاد، لان الترابيزيوم بيكون عنده ايه؟ one pair of parallel sides، يعني بيكون ده parallel مع ده، انما بيكون السايد التو سايدز التانيين لا، ده بيكون كده ايه، اكنه عامل اكن ده متكون من تراينجل وريكتانجل، بيكون ده مش باراليل مع السايد اللي هناك ده. تمام كده يا اولاد؟ انما طبعا هتلاقي ان الريكتانجل كل تو بير قصاد بعض بيكونوا باراليل مع بعض، والسكوير نفس الكلام. ماشي؟ طيب يبقى نختار ايه؟ ترابيزيوم. طيب بيقول لي هنا answer the following questions. هنا يا اولاد ركزوا معايا، هنحط زيرو فوق وزيرو تحت، ونحط زيرو فوق وزيرو تحت. ليه كده؟ اكني عملت تايمز ال 10 فوق وتايمز ال 10 تحت، تايمز ال 10 فوق وتايمز ال 10 تحت. ليه بنعمل كده؟ عشان يبقى الدينومينيتور عندي يكون 100. تمام كده يا اولاد؟ لازم الدينومينيتور يبقى 100، فنحط 100 تحت وهنعمل اد للنوميريتورز. 30 بلس 5 بلس 20 يديني ايه؟ 55. تمام كده يا اولاد؟ طبعا بعد الاسئله هنا هتلاقي في اخطاء في السبيلنج من كتاب المعاصر، دي موجوده يعني غلطه مطبعيه، لان انا جايب الورقه دي من كتاب المعاصر. تمام؟ تعالوا نكمل. find ده بيكوال ايه يا اولاد؟ 6 بلس ايه؟ هيبقى 0.49. تمام كده؟ باخد بقى بقيه النمبر. بص يا اولاد، اي هول نمبر الدينومينيتور بتاعه ب 1. بعد كده في المالتيبليكيشن بنعمل اللي فوق تايمز اللي فوق، واللي تحت تايمز اللي تحت. تمام؟ طيب تعالوا نبص على دي كده. the name of the angle is، الانجل دي يا اولاد النيم بتاعها بننطقها بثلاث طرق. ممكن انطقها باسمها كامل، اقول A B C، بس لازم الفيرتكس دي اللي بيكون عندها السكوير كورنر، لازم تكون الفيرتكس دي اللي في النص تكون في النص. يعني بقول A B C، ما ينفعش اقول B A C، لا A B C او C B A. يعني اقول الانجل A B C، او ممكن اقول الانجل سي بي اي، او ممكن اقول الانجل بي. تمام كده يا اولاد؟ دي يا اولاد هتبقى قايمه، لان ده بيبقى نازل على ده كده 90 ديجري، بتبقى واقفه كده قايمه. تمام؟ عامله لي سكوير كورنر، فدي هتبقى ايه؟ رايت ايه؟ انجل. طب اخر حاجه the measure of the angle is هيبقى 90 ديجري. تمام؟ بيقول لي هنا يا اولاد arrange the following decimals from the least to the greatest. بصوا لازم اول حاجه يكون النمبر اوف ديجيتس اللي بعد الديسيمال يكونوا كلهم قد بعض. هنا في 2 ديجيتس، لازم يبقى فينا 2، فاحط هنا 0 عند ال100 عشان هو مش موجود يبقى هو بزيرو. هنا ده 2، هنا هحط 0. بعد كده عايز from least to the greatest. مين الليست يا اولاد؟ بنقارن من ناحيه الشمال، ده عنده 0 0 0. بعد كده اللي بعد الديسيمال بوينت مين؟ بختار اقل واحد اللي هو ال3، فهاخد ده الاول. بعديها يا ولاد اللي عنده 5، بعديها اللي عنده 7، وبعديها اللي عنده 9. بس كده. تعالوا بقى نتخيل دي مع بعض بالانيميشن. بيقول لي ساره ate 3/10 of a cake in the morning and 2/10 of it in the evening. How much of the cake has been eaten? طب بص يا اولاد، دي هنعمل اد لان هي اكلت جزء واد in the morning وجزء تاني in the evening. تمام؟ فلو عايز كله how much has been eaten هتبقى ايه؟ هنعمل التوتال يعني. تمام؟ يبقى التوتال وهنعمل اد. تمام كده يا اولاد؟ يعني تخيلوا معايا كده يا اولاد، هي اكلت 3/10 اهو in the morning، وبعد كده 2/10 in the evening. يبقى ايه؟ نعمل لهم اد مع بعض، هيطلع لي كام؟ 5/10. طب السؤال اللي بعده يا اولاد، ال1 يا اولاد بيكون any number over itself. لما اقول لك 5 oranges عملت لهم ايه؟ ديفايد على 5 من الفريندز، هيبقى كل واحد هياخد واحده. لو قلت لك 6/6 هيبقى ب1. لو 10/10 يا اولاد، ركزي معايا وركز معايا، يبقى ايه يا اولاد؟ هيبقى ب1 برضه. يبقى any number over itself ب1. فانا برضه هاجي هنا اشيل ال1 دي واحط مكانها any number over itself. طب اختار مين؟ اختار ال8. طب ليه يا مستر خليتها 8/8؟ لان انا عندي الدينومينيتور هنا ب8، فلازم نخلي الدينومينيتور شبه بعض، عشان ما ينفعش اعمل سبتراكت او اد من غير ما يكون الدينومينيتور شبه بعض. هنحط نفس الدينومينيتور
8 ماينس ال 5 ب 3. طيب 17 10 يا اولاد هتبقى عباره عن ايه؟ هتبقى 17 اوفر 10 لان بدل عندي 10 هنا يبقى دي هتبقى اوفر 10 بكون جنبها، فهتيكوال ايه؟ بدل في هنا ديفايد 10 يبقى النمبر ده بكتبه وبخلي الديسيمال بوينت بعديها نمبر ديجيت واحد. ليه؟ عشان هنا عندي 0 1. تمام؟ تعالوا كده نتخيلها بالرسم. بصوا يا اولاد تخيلوا معايا كده ان انا عندي ايه؟ احنا عندنا طبعا الشيب لما بيكون divided into 10 parts اللي بالطول ده بيبقى اسمه 1/10. تخيلوا انا معايا بقى 17 ف10 من النوم لما يتجمعوا مع بعض هيبقى 10 اوفر 10. يبقى ده اللي هو ايه؟ سيبكم من التقسيمه اللي معموله بالجنب دي، ده 10 اوفر 10 ب 1 هول اللي هي 10 10th، وعندي 7 10th هيبقى عباره عن ايه؟ 1.7. تمام؟ ولما يقول لي 17 10th ف10 منهم هيعملوا لي 1 و7 هيعملوا لي 7 افتر الديسيمال بوينت. طيب يا اولاد السؤال اللي بعده بيقول لي 6 and 300 هيبقى 6 يا اولاد وهيبقى في بوينت هنا وال100 بيكون مكانه ايه؟ هو الديجيت الثاني بعد الديسيمال، فاحط هنا 0 واحط هنا 3. تمام؟ طيب the row CD is parallel to AB. بصوا كده يا اولاد هنيجي بالرولر بتاعتنا وهنعمل خط يكون قصاد ده بالظبط، يعني ما يكونش مميل كده سنه، لا يبقى الديستانس من هنا لهنا قد الديستانس من هنا لهنا. تمام؟ بالرولر، وبعد كده نعمل ايرو هنا وايرو هنا يبقى ده بقى ايه؟ ستريت لاين وهنسميه سي دي. بس كده يا اولاد اتمنى تكونوا فهمتوا. لو حابين تشوفوا فيديوهات زي دي السنه الجايه واللي بعديها وتاني على القناه يا ريت تشتركوا في القناه وتدعمونا بلايك وشاركوا المحتوى مع زمايلكم عشان يستفيدوا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.